السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شو اخباركم؟ وياكم ابو الجزر. طبعا قلت اول مرة اصور، يعني اصور ماينكرافت ال Bedrock. قلت خل اجرب CubeCraft ال Bedrock، ويعني نعم قلت خل اجربه لأول مرة. يعني وهاي شوفوا قدامكم العالم، هاي ناس سريرنا وهناك سرير الناس يعني. بس ها وشلون طار ما عليكم، يعني السيرفر ان شاء الله ما بيه هكر. هذا صديقنا، اتوقع لو انص صوت اللعبة هذا. ليش غير سكنك يا اخي انت؟ يعني ما يصير نذكر لونه. اي المهم يعني قلت اول مرة خل اجرب، وانا مجرب قبل بس من قديم مجرب. اي المهم نشوف نشتري لنا بلوكات، غير نشتري أول شي نكسر السرير. 10 iron قد الدروع، 20 بلوكات او ماكو. ايه يعني قلت خل نجرب، وهذا يعني فيديو ما قبل السحبة واني اسف. فخل احكي لكم ليش راح اسحب هذا صوت السحبة. لا شوفوا، اول شي انا جاي اجمع لي PC حلو، فهاي اللابتوب ضعيفة، جاي يشوفون يعني 40 frame، 40 frame تخيلوا جاي اصور بيها، يعني معاناة، كلش معاناة. ايه قلت يعني اجيب لي PC واصور، ارجع اصور. فيعني نقول ان شاء الله ورا ما اكمل دراسة نجي اصور لكم، وبعد ابد ما اترك، وستار ان شاء الله يكمل لكم. اول شي صدق نسيت اقول لكم على فيروكس انه خطايا مريض، دا تسوء حالته، ان شاء الله يكون للاحسن يا رب، والله يشافيه من كل مرض. فيروك خوش ولد حرامات والله، شنو ايش جاي تشفصاني؟ يعني انا ما اعرف احكي هواي شباب، يعني عذروني. المهم يعني خلينا نجمع diamond، راح نكسر سرير الناس. خلينا نروح نكسر مال light blue. وياك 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 الأحمر. وخر. لا لا. خليني اسوي رقم 8، رقم 8 حرف C. هاي اعداداتي متعلم عليهن. اي نعم. صاحبي ما شاء الله كله سرير، يعني ليش ما يجي ما ادري. اتوقع بنية صاحبي، لان مبين ما يعرف يلعب. ما اقصد شي والله، بس يعني اقول انه بس يبني السرير يعني يحمي، دا اقول هيش اقصد، يعني ما اقصد غير شي والله. المهم يعني خل اروح اهجم، وادعوا للفيروكس وياكم. انا اهم شي تدعوا للفيروكس يقوم ان شاء الله بالسلامة. تعال قوي قوي مو بيدي، كل النسخ قوي. تعال اطلع. ايه يعني ان شاء الله لما اجيب ال PC ارجع، وبعد ما اسحب عليكم ابد، مستحيل. ابلع easy يا بنت، easy easy. تعال. لا طبعا هذا اسمي، يعني اللي يحب يضيفني على الاكس بوكس. يعني ان شاء الله بنسحب لكم، وعدت السالفة 1000 مرة. عادي عادي، يعني تون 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 ودلهم. هسه تقول لي صوتك متغير، انت صاير خشن. كذب، انت تشوفوني هيج، انت تشوفوني هيج. تعال يا احمر، تعال تعال. لا اطلع على ال lobby، lobby مهدي. يعني ان شاء الله اذا رجعنا ما نسحب بعد ابد. هاي شنو هاي؟ مصنع gold ولا ايه؟ سريع bro، اصبر. 60 ونروح. عزب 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 عيني، عزب عيني، عزب عيني، عزب عيني، عزب عزب عزب. يعني خلينا نشتري هذا. wow، هواي طورت. تعال تعال انت، وانت ابيض كلها التنمر، احنا نحب السودان. يصعد لي. اوه، صعد صعد صعد. راح. ابلع ابلع يا احمر، ابلع مصطفى. ايه يعني خليني اقول لكم ان شاء الله يعني ادخل ويا مصطفى ورا ما اجيب ال PC، احاول اشتري حساب اصلي. طبعا انا العب هسه مكرك، يعني اتشرف دائما انه اكون العب وياهم، احس وين راح تكون، واني احب اصنع المحتوى، وما حد اصلا حاليا ما حد يتابعني يعني، بس اقول لك هذولي 4 يتابعوني، يعني ماكو هواي والله، ماكو دعم، هو الشي اللي يخليني اسحب. انا اتمنى يجيني دعم، بس ماكو، ما اشوف اي دعم، اني ابد ما جاي اشوف دعم. ايش كم واحد يعني، وهسه اذكر اساميهم ينعدون بالاصابع، حتى اقل من 5، قلت 4. يا اخي ليش هالملحاني هواي يحكي. ايه وستار السحبة، انا راح يسموني سحبة. ابلع تعال موت، ابلع ما اعوفك. لا سوينا اقطيني. What the لا حسبي الله، حسبي الله. تعال light blue احموني، أنا وياكم. أنا آسف لأن كسرت السرير، أعتذر، سامحوني، please please سامحوني. خل اشتري سيف diamond. okay المهم أنا قلت أجرب game واحد CubeCraft ال Bedrock، إذا عجبكم أستمر، وبعد ما بادي دراستي وأنا بعدي. شنو جاي أحكي شباب، والله تعبت. أنا أخبل لك تكرر لك متعلق بهذا، أموت عليه. يلا حط هاي مال الظلمة، ما حد يشوف، عود يشوفوني أنا غامض. غامض شنو؟ درجة عالية. نشتري لنا golden apple زيادة. كل شي يصير، كل شي يصير، اتوقع كل شي من الناس، ايش دخل الناس؟ المهم كل شي يصير، كل شي اتوقع راح يصير. هسه نروح ندرعم على النص. جو. يما والله قبيت. زين ليش ماكو توتم؟ ما عندك سرير. وقع الأحمر. الأحمر عنده، خلقتلهم، خلقتلهم. سودا توتم. تعال أسود. تعال. لا لا لا، لا تشمرني. تعال، تعالوا. أباك تقدروني؟ بابا مجهز وضعي هواي. استلمني combo واني واريك. fireball. تعبت ايدي شباب. ابلع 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 ابلع. اقتلها اقتلها اقتلها. ابلع. يلا زلمة، انزل لي، انزل. شنو زلمة بعاني؟ انزل انزل انزل. اساس خلصت يعني. عنده توتم، من جته؟ What؟ شلون الشباب؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله وصلنا نهاية الفيديو، اتمنى عجبكم، واذا عجبكم لا تنسونا بال like والاشتراك، تعليقاتكم الحلوة. بس كان معكم ابو الجزر، مع السلامة، bye bye.